هتعملي دايت ودهون بطنك بتزيد. أخطاء شائعة عند سن اليأس وما قبله: 1. نوم قليل أو ملخبط. قلة النوم بتزود هرمون الجوع وتقلل هرمون الشبع وبتخلي البطن أول مكان يخزن دهون. 2. تقليل الأكل جامد. الجسم بيشوفه ستريس بيزود الكورتيزون اللي بيزود تخزين المية والعوامل المسببة للالتهاب، فالبطن بتعاند أكتر. 3. تجاهل البروتين. بعد سن اليأس احتياجنا للبروتين أعلى عشان نحافظ على العضلات. 4. كارديو كتير من غير تمارين مقاومة، ده بيضيع عضلاتك والعضلات هي مفتاح حرق الدهون. 5. نقنقة طول الوقت واللي بتنسي تحسبيها من أكلك واللي بتخلي الأنسولين عالي دايما وموقف حرق الدهون. 6. عندك إمساك بسبب عدم توازن البكتيريا في الأمعاء ومش بتعالجيه، واللي بيخزن الأستروجين السيء وبيحصل أستروجين دومينانس، واللي أكتر حاجة بيعملها هو تخزين الدهون في البطن والأرداف. 7. الأكل وإحنا في حالة فايت أو فلايت مود. بتاكلي أكل صحي بس وإنتي بتتفرجي على نشرة الأخبار المزعجة أو بتقلبي في الموبايل، هنا الجهاز العصبي بيقفل الإشارة للجهاز الهضمي فبيتوقف الهضم ويبدأ تخزين الدهون. الخلاصة: المينوبوزا البيلي فات مش مستحيلة، بس محتاجة شغل ذكي مش مجهود كتير. تابعينا هنتكلم ونعرف ازاي نغير اللايف ستايل بتاعنا عشان نوصل لأصح وأحلى حالاتنا إن شاء الله.